قالوا ابو يا عويد هيسني. ها هاي ظليت مصري بحكيك ما افتهم منك. هاي قام يحكي انجليزي هذا ما فهم عليه. بويا اطني انا اعرف احكي انجليزي، انا اعرف. يلو my name is عويد، you dog لا تظل تمصرن. What? Yes الله يطيح حظك. Oh my God، ولك اللاصت ولك الجبال من حكيك بس هبل على ابوي. Yes good bye good bye good bye good bye. شفت يا فضة ودي صاروا انجليزية. اها افا عليك بويا، انا احكي 16 لغة، انا القفا من ذيلها وهي طايره. احكي لغة الطيطان والعربان وحضيضان والسكران واللي يحكي هو نايم. بويا تعوف التشعبين وشوف ان اخوك ايش قال. اي بويا يقول باكر اجيكم. سمعت يا فضة؟ باكر يجيب من هولندا ويجيب الشهادة بطوله. حطيتها. اوه راح يخرب لعبتي. وين يجي؟ خوش. عويد هو عويد ياهو. شو خلينا نلحقه واشوف. وداع هنا وداع هنا. اقول لك عويد ياهو. ولك اخوك جاي من هولندا. بس لا هذا الخابر نمس وقال باكر اجيك. اي هو. اقول لك هذا اخوي. اقول لك انت ياهو. حسين انا لو لا؟ والله ما ادري. جاب شنو نشد عويد. يلا مشي. وين عويد صار؟ ابوي ها وصل. يا هو. شاف من واقفين هنا غير تاني عويد لو لا؟ اي تانينه. بعد ما وصل؟ بعد ما واصل ابوي. هسه بركة على جاية. ابوي مشينا هناك نشوف الوجده زين. يلا ابوي يلا. Hi. ياهي. Oh my God. Hello. شنو هو؟ Oh shit. السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا بعد شفت تفضل. البيت اجود ابو حسين وين؟ والله ما ادري يمكن قدامك. اقول لك ابويا انت غير اسمك اجود؟ ايه. وانا اسمي حسين. اي ابوي. وانت يصيحون لك اجود ابو حسين. اي ابوي. وهذا المهلس ابو البيس اجى ينشد على بيت اجود ابو حسين. اقول لك بس هو عويد هذا المهلس. والله يمكن هو مش خلينا نشوفه. مستر ابو الباس. ابوي انت عويد؟ مستر ابو الباس. You عويد؟ No, my name is عواد. يا قواوي الاجانب لاعبين باسمك ومخربينك والله. ولك غير هذا ابوك وانا اخوك. Oh my God, brother and brother. اي ولا يا اركب تعال وهذا عويد. عويد هذا. يا عويد هلا بيك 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 يا عويد هلا. ابوي عويد شلونك؟ الحمد لله my brother. اقول لك اخوي شو هذا شعرك مفتل مسوي محابس شنو؟ اقعد ولا. اقول لك ابويا اوروبا شلونها مزيونه؟ Oh beautiful. ابويا عوشينها هاي. اي ابويا انا اعلمك بيها، انا غاوي بالانجليزي. Beautiful معناتها بيوتهم مفتحة للرايح والجاي، يعني تقدر تقول عرض واحد. افا انا ابوك يا عويد. اي افا مو يعترفون بالافا مالتك وين كنا دوقه. هاي احتراماتك. Father انا مشتاق للديره، اريد اطلع غير جو. اي ابويا براحتك. ابويا حسين اخذ اخوك فره بالديره. اي ابويا. ومن ترجع على مداخلك للمضمن سجاد بكتي عينك يم. Father انا عندي شهادة الماجستير، شنو مضمد؟ انشد هذا سجاد احسن مضمد بالديره، حتى يسوي عمليات ما تسنيع. تسنيع شنو؟ انا علمك التسنيع هو عملية سمكرة للبشم، يعني بالانجليزي هي عمليات تجميل يسمونها انتم. يلا ابوي. روحوا وتوكلوا على الله، ومن تردون الله كريم. اي بويا. طلع الهورار عندي، طلع. زين، تعال تعال. شنو يا عمي صاير فانيلي؟ اي والله جاب ليها عويد من هورندا. عبيها يا عمي عبيها. ايش حسبالك؟ احنا شنو حصل اذا فانيلي؟ عفا شوفها. خيط الطير خيك داوي. ام الخيط. ام الخيط عبيها يا عمي. قاعد ما خلينا نشوف حتى قلنا اعطينا فانيلي، اعطينا قميص. بس لي هاي. بس حليه. اي بس. وين هذا عويد؟ هل بتقولي حمراء؟ شنو كل شيء هذا خيك؟ شنو ايش لابس؟ الباس؟ لا هذا مو الباس. هاي يسمونها دربوده. دربوده شنو هاي؟ اول مرة اسمع بها. الدربوده لا هي الباس ولا هي بجامه. هيا هاي شنو الدربوده؟ معلش بدري شو خلنا نروح؟ ها ويو ويو. صجمتها؟ والله ما ادري، قالت لي قلت لي حكاية حلوة. ايش قالت؟ قالت لي امي ذاك الغسل هالشهره. كانت ما تعرف الصجم. ها؟ شوف اخوك شلون كبير. يلا. صجم صجم. ابويا جيتوا. اي بويا. يلا ابويا ابوي هنا خلينا نروح ننضم السجاد. اي بويا. بكثير عين اخوك. يلا اخوي يلا. هاي ابويا العيادة منا. خلاص انت قتلتني. السلام عليكم دكتور. سلام، هلا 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 بكم، هلا بكم. تفضل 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 تفضل. استريح وي تفضل. دكتور هاي عيادتك لازم اخذتها شركة المانية. اخذتها. الله بالخير. الله بالخير والعافية. دكتور سجاد. نعم. هذا ابني اجى من هولندي. ايه. وعنده شهادة مال ماجستير. ايه. ونريد نعينه يمك، بك اشوف له مشين منا منا. نعم، لكن لابد ان اختبره ببعض الاسئلة. إيه. هذا هو دكتور يمك وسئله. اختبره بعيادتك هاي. ابني، هل تعرف تجيب صخل؟ No. هل تعرف تضمد ركب المطي؟ No. هل تعرف تحدد زلف هايشه؟ No دكتور، انا عندي شهادة الماجستير في التاريخ، مثلا اسالنا عند سرجون الاكدي اجاوبك. اها من كونك تعرف السرجين، عدد ما هي انواع السرجين وما هي مشتقاته. Oh my God، سرجين شنو ما اعرفه. جا من كونك السرجين ما تعرفه، ولا تضمد ركب المطي، ولا تحدد لك زلف هايشه، وصار لك 5 سنوات بهولندا، شو استفادينا منك؟ بويا هاي تنفعك؟ بويا هاي انت داهنها؟ دهنتها بويا. جا صار لك 5 سنوات تضحك علينا. Oh my God، oh my God.